تقدم الدنيا لنا درس جديد بكل يوم، والناس تسلم من غث الدنيا بحفظ دروسها، وعلى حسب حفظ المواجيب وتعاليم السلوم نعرف مقاسات البشر في المرجلة ونقوسها. على حسب حفظ المواجيب وتعاليم السلوم نعرف مقاسات البشر في المرجلة ونقوسها. صيت الرجال الوافية بأفعالها ولا رخوم ينبيك عنها قل نفعتها وشين نفوسها. على قناة عنتري حفلاوي. صيت الرجال الوافية بأفعالها ولا رخوم ينبيك عنها قل نفعتها وشين نفوسها. تطرد ورا الدنيا وتكشخ بالمواتر والهدوم مثل الحريم أغلب دراهمها على ملبوسها ولمعه. تطرد ورا الدنيا وتكشخ بالمواتر والهدوم مثل الحريم أغلب دراهمها على ملبوسها ولمعه. الشايب الكذاب وضعيف العزوم لازم مع العالم بلا هيبة الدربي روسها. والبخل خلانه بهايم لا تسام ولا تسوم، لا شفتها ترفع يدك حمد وشكر على الصحن. هم أول الجلاس واخر منه يعيفك حلو الاكل والشرب طول جلوسها. ما هيب للازم سند ولا ذخر عند اللزوم، تموت ما سرك مهايطها وكثر فلوسها. وسوالف الخبلان رفع الضغط وصداع وهموم، فلاوتن تخطف علوم العرب وتحوسها. واجب عليك اللي حكت سوالف الخبلان رفع الضغط وصداع وهموم، فلاوتن تخطف علوم العرب وتحوسها. واجب عليك اللي حكت عن جملة تحكاها تشوم، الهند ما يرأس حكومتها سوى هندوسها. وربع المصالح والمجامل خوة ما هي بدوم، أقولها والتجربة قطع وريدي موسها. وقت الرخاء مثل الصقور اللي على المرقب تحوم، فيني ذري رجلك الرمضة وحر شموسها. واللي احتمت صكات بقعة وامست علومك علوم، تلوي خششها تجحد خوتك وتدوسها. من عقب ما انت الطيب وقت الرخاء، وقت الرخاء مثل الصقور اللي على المرقب تحوم، فيني ذري رجلك الرمضة وحر شموسها. واللي احتمت صكات بقعة وامست علومك علوم، تلوي خششها وتجحد خوتك وتدوسها. من عقب ما انت الطيب وقدرك معزز ومحشوم، تصير أردى ما خلق ربي ودم ضروسها. ابعد عن الاشكال ذي بعد الثرى عن النجوم، وش حاجتك في قرب رجيان العرب ونجوسها. ما هو بعيب اللي يعزموك تقول يا الربع معزوم، العيب لا رحت لعزايمها وجيت عروسها. وخلك فطين بعد باقي اللبس. ما هو بعيب اللي يعزموك تقول يا الربع معزوم، العيب لا رحت لعزايمها وجيت عروسها. وخلك فطين تعلمك دنياك درس بكل يوم، الرجل يسلم من غث الدنيا بحفظ دروسها. صح.